أهلا وسهلا بكم في المحادثة 25 وقبل الأخيرة من محادثات كتاب تركتشا أوكيورم، الكتاب اللي بنتناوله بالدراسة والتحليل. حلقة النهاردة بعنوان تعمير. تعمير يعني إصلاح، قريبة من العربي من كلمة تعمير، بس طبعا مفيش عين في اللغة التركية عشان كده هي تعمير. تعمير يعني إصلاح. أبطال محادثة النهاردة هم شخصين، جواد وتحسين. جواد بيقول او ني تحسين، او ني تحسين، او اللي هو ذلك، ذلك. ني يعني ايه او ماذا. لما بسأل عن حاجة غير العاقل بنستخدم ني، لما بنسأل عن العاقل بنسأل بكم، من. فهنا بنقول ني ماذا، او ني تحسين يعني ما هذه يا تحسين. رد عليه وقال له بريز صالونون بريزي بوزولدو اونو ديشتريجيم. يعني ايه الكلام ده؟ بريز اللي هو المقبص، اللي هو احنا بنقول عليه في مصر البريزة، هي في اللغة التركية بريز. بريز. وبعدين بيقول له صالونون بريزي. ليه؟ لان هنا بيقول له ايه؟ بيقول له الفيشة الخاصة او المقبض الخاص بايه؟ بالصالون. يبقى هنا في مضاف اليه كامل، عشان كده صالون هنحط لها الرباعي والني اللي هي الكلمة الاولى اللي هي المضاف اليه، والكلمة التانية هنحط لها الرباعي. طيب الكلمة الأولى هحط لها الرباعي والني، يا ترى الرباعي هيكون إيه؟ آخر حرف صوتي في كلمة صالون هو الأو، فالرائد هو الأو، عشان كده هنحط الأو والني فتبقى صالونون. طيب وبريز، بريز آخر حرف صوتي فيها هو الإيه، عشان كده لازم أحط الرباعي اللي هو الإي، لأن الإي رائد في الرباعي، عشان كده تبقى كلها على بعضها صالونون بريزي. يعني إيه؟ يعني المقبص بتاع الصالون. بوزولدو يعني خرب أو تعطل بالماضي، بوزولدو. خلاص احنا عرفنا إن اللاحقة اللي تخص الماضي هي عبارة عن الدي متحرك والرباعي. بيكمل وبيقول أونو ديشتريجيم. يعني ايه الكلام ده؟ ديشتريجيم يعني سوف أغيره بالمستقبل. حط مصدر الفعل، حط إيجيك اللي هي الخاصة بالزمن لاحقة الزمن المستقبل، وبعدين جه يحط الرباعي والمي الخاص بلاحقة الضمير بان، ولكن لما حط الرباعي اللي هو حرف صوتي اللي هو الإي ورا الكي قلبت إلى يمشجه تطبيقا لقاعدة كاتشب. طيب ليه أونو أو إيه أونو؟ قصة أونو هي كانت أو اللي هو سأغيره هو اللي هو طبعا البريز، ولكن هنا هو جه في موضع مفعول به، علشان كده لازم أحط لاحقة المفعول به اللي هي عبارة عن الرباعي، والأو اللاحقة الخاصة أو الرباعي الخاص بيها هو الأو، علشان كده هحط أو ما ينفعش، لازم نحط بينهم حرف وقاية، وحرف الوقاية المخصص للجزئية دي هو حرف الني، عشان كده بنقول أونو. أونو ديشتريجيم يعني سوف أبدله. بيكمل حديثه وبيقول بو تيب küçük tamir işlerini ben yapıyorum. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بو اللي هو هذا، تيب اللي هي نوع، يبقى بو تيب يعني هذا النوع، küçük يعني صغير، küçük. تعمير işlerini ليه؟ ايه معناها؟ تعمير اللي هي اصلاح، وإشلير اللي هي أعمال، فهو عايز يقول أعمال الإصلاح، عشان كده المفروض تبقى إيه؟ مضاف إليه ناقص، لأن مفيش هنا يعني ملكية. إيه؟ تعمير إشليري. كويس. ولكن كمان الأعمال الإصلاح أتت في موضع مفعول به، لأن هو بيقول إيه؟ بان يابيورم يعني أنا أعملها. يبقى أنا أعمل أو أعمل أنا أعمال الإصلاح، يبقى أعمال الإصلاح مفعول به، عشان كده لازم أحط اللاحقة الخاصة بالمفعول به، لاحقة المفعول به اللي هي عبارة عن الرباعي. فطبعا لما أجي أحط الرباعي آخر حرف صوتي هو الإي، فطبعا الرباعي هيكون إي، علشان كده هحط إي ورا بعض؟ لا، بنحط بينهم الني، فتبقى تعمير إشليريني.
تعمير işlerine يعني أعمال الإصلاح. كمل وبيقول tamirci çağırmıyorum benim için biraz hobi gibi. يعني ايه الكلام ده؟ tamirci اللي هو المصلح. احنا عارفين ان tamir اللي هو ايه؟ الاصلاح. tamirci المصلح. وعارفين طبعا ازاي نحول الكلمة الى مهنة. نقدر نحولها ازاي؟ ارجع لدورة تعلم اللغة التركية من الصفر، هتلاقي درس المهن ولاحقة المهن موجود، تقدر ترجع له. طيب يبقى tamirci اللي هو المصلح. çağırmıyorum يعني ايه؟ çağırmıyorum çağırmıyorum يعني لا انادي. خلي بالك ان çağırıyor يعني ايه؟ يعني ينادي. çağırıyorum يعني انادي انا. لو عايز انفي بحط قبل لاحقة المضارع المي والرباعي، فتبقى ايه؟ çağırmıyorum يعني لا انادي. طب انا tamirci çağırmıyorum يعني لا أنادي المصالح. ليه؟ لأن بيقول بعدها benim için يعني بالنسبة لي أنا biraz hobi gibi. biraz يعني قليل، وهوبي اللي هي هواية، جيبي يعني مثل، جيبي اللي هي مثل. يبقى مثل هواية صغيرة، بالنسبة لي مثل هواية صغيرة، أو نقدر نقولها باللغة العربية مجرد هواية. benim için biraz hobi gibi يعني بالنسبة لي مجرد هواية. يبقى الجملة على بعضها bu tip küçük tamir işlerini ben yapıyorum. Tamirci çağırmıyorum. benim için biraz hobi gibi. يعني هذا النوع الصغير من الإصلاح أنا أقوم به ولا أنادي المصلح. إيه بالنسبة لي مجرد هواية، يعني أنا ما بناديش المصلح لأن دي هواية بالنسبة لي. وبيكمل وبيقول benim evimde de 3 tane elektrik düğmesi bozuk. Onları değiştireceğim. يعني ايه الكلام ده؟ benim evim يعني بيتي. benim evim de يعني في بيتي او في منزلي. طب دي كمان تانية evim de الدي التانية معناها أيضا. يبقى benim evim ملكية خاصة بيا، منزلي. benim evim de يعني في منزلي. benim evim de يعني في منزلي أيضا. 3 اللي هي 3. 3 tane يعني 3 حبات. 3 حبات ايه؟ إلكتريك düğmesi. إلكتريك düğmesi يعني 3 حبات من المفاتيح الكهربية. المفاتيح عايدة على الكهربية، مضاف إليه ناقص، فنحط الرباعي بعد دومة. ولكن آخر حرف في دومة هو الإيه، حرف صوتي. يبقى إذا ما أقدرش أحط الرباعي مباشرة، لازم أحط السي حماية. يبقى نحط السي والرباعي، فتبقى إلكتريك دوماسي يعني مفاتيح الايه الكهربائيه. اوتشتان الكتريك دوماسي يعني 3 مفاتيح كهربيه. بوزوك يعني ايه؟ معطلين. يبقى 3 مفاتيح كهربيه معطلين. onları değiştireceğim يعني ايه؟ onlar يعني هم. değiştireceğim يعني ايه؟ يعني سوف اغيرهم، ولكن سوف اغير انا هم. سوف أغيرهم هم في وضع مفعول به. عشان كده onlar لازم أحط لها لاحقة المفعول به. لاحقة المفعول به عبارة عن الرباعي. الرباعي طالما آخر حرف صوتي هو الآ، فالرباعي هو الأ. فعشان كده لأن الرائد في الرباعي على الآ والأ هو الأ، فتبقى onları değiştireceğim يعني ايه؟ يعني سوف اغيرهم او سوف ابدلهم. كمان عايزين نضيف لحصيلتنا اللغويه كلمه جديده اللي هي ايه؟ مسلك اللي هي الصنبور او الحنفيه. الحنفيه اسمها باللغه التركيه مسلك. طيب هو هنا بيقول له ايه بقى كمان؟ بيقول له جيتشين جون. يعني ايه جيتشين جون؟ يعني اليوم الماضي. جيتشين اللي هو الماضي، جون يعني يوم، يبقى جيتشين جون يعني اليوم الماضي. مسلون جونتاسيني değiştirdim. جميل جدا. طب احنا عارفين ان مسلوك اللي هي صنبور او حنفيه. جونتا اللي هي ايه؟ الجونتا او جلدة الحنفية. يبقى الجلدة خاصة بالحنفية بس مضاف اليه ناقص، علشان كده نقول ايه؟ مسلون جونتاس.
طيب ولكن جلدة الحنفية هو غيرها، ديشتردم بالماضي، بدلت او غيرت ايه؟ بدلت انا جلدة الحنفية. يبقى جلدة الحنفية في موضع مفعول به، عشان كده لازم احط ايه؟ احط الرباعي. لما اجي احط الرباعي هتبقى ايه؟ اخر حرف صوتي فالرائد هو فاحط ورا بعض، لا احط بينهم ايه؟ حرف وقايه. فتبقى معناها اليوم الماضي بدلت جلدة الصنبور او جلدة الحنفية. geçen gün musluğun contasını değiştirdim. طب يا ترى ايه اللي حصل لما حاول ان هو يبدل جلدة الحنفية او الصنبور؟ ده اللي هنعرفه ان شاء الله في الحلقة القادمة في متممة الجزء الثاني بإذن الله. بكده تكون حلقة النهاردة انتهت، وان شاء الله نلتقي بكم قريبا في حلقة قادمة بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.